تجفى وتعبد، والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويلين. أنا قصر من يمر عاشور أورد ما نشف نشفت لها. جمهور المدينة جمهور يتذوق الشعر بطريقة مخيفة. مو بس الطيور على الأشكال تطيح، ما هي حتى الزلم كل من وشاكل. لا صحيح. خلينا نقرأ لنا رواية مسندة ونكتب عليها القصيدة، لا نجيب روايات من جيوبنا. مصطفى حرب. نعم. رسالة عتب. شا ما كحلت لو ما يعرفك عين. يعني من القصائد اللي أنا حبيتها وملا عمار أداها بشكل كبير. أشوفك كاظمية بساعة الغيظ. من طب محزمة بتاريخ وشيلا علي وياي وأفتح جلاده.